السلام عليكم، رضوان أحمد يحييكم مجددا في قصة جديدة وفيديو جديد. سنتحدث اليوم عن موقف لساني وفكاهي للرئيس الشهيد إبراهيم الحمدي، فابقوا معنا. كان الشهيد الحمدي في زيارة للحديدة، وكان يقيم في تلك الزيارة في دار البوني، وفي آخر يوم للزيارة كان مقررا له أن يعود إلى صنعاء، فنام في الليل هو ومرافقوه في وقت متأخر بعد عناء يوم طويل من التعب، استقبال المواطنين وتفقد المشاريع وغيرها. استيقظ الرئيس الحمدي باكرا قبل الفجر، توضأ وصلى، وقرر أن يتحرك إلى صنعاء بمفرده بسيارته، يتمشى على مهله ويتفقد المزارعين والمواطنين وشروق الشمس على السهل التهامي. نزل وكلم حراس الدار قائلا لهم: لا توقظوا المرافقين، دعوهم يناموا قليلا، فقد أتعبتهم معي بالأمس. أنا سوف أتقدم بسيارتي شوية شوية، وهم لما يصحوا من النوم يلحقوني. كان مرافقيه عبارة عن 10 جنود من طقمين فقط. المهم قاد سيارته، وقبل أن يصل إلى مدينة باجل أحس بالنعاس، فقال لنفسه: لابد أن أجد شخصا يرافقني ونتبادل الحديث لكي أستطيع القيادة وأتغلب على النعاس. وفي مدخل مدينة باجل وجد شخصا يؤشر لسيارة تاكسي، فتوقف الرئيس الحمدي وفتح له الباب وصعد ذلك الشخص، وهنا سأله الحمدي: أنا ماشي إلى صنعاء، أنت أين طريقك؟ وأنا بقول لك أن توقف لي. فقال له الحمدي: أنت إيش تشتغل؟ أنا عسكري. ما شاء الله، وفي أي وحدة عسكرية؟ فرمقه العسكري بنظرة غضب واستهجان وقال له: دحاحو. ودحاحو تقال للحمار عزاكم الله إذا أخطأ أو أحاد عن طريق. فسكت الحمدي وعرف أنها ستكون رحلة ممتعة ومضحكة، وهذا بالضبط ما أراده الرئيس. بعد قليل سأله الحمدي: من أين أنت؟ قال: من خبان. وسأله عن أبوه وعن أمه عن القرية وأحوالها، فأجابه بشكل طبيعي جدا. ولكن حين كان الحمدي يقترب من العمل الرسمي للعسكري يستشيط الخباني من الغضب، والموضوع طبعا أعجب الرئيس، فظل يقول له: أمانة، أين وحدتك العسكرية؟ قل لي أي لواء تتبع ومن قاعد مع عسكركم؟ كان العسكري يلتفت للحمدي ويقول: حاو دحاحاو، والحمدي يسكت وهو في داخل نفسه يريد أن ينفجر ضاحكا. المهم وصلوا عند نقطة مناخة، فتوقف الحمدي للتفتيش، وكان قبله 4 سيارات، وفي نفس الوقت وصل الطقمين الحراسة المرافقين للحمدي إلى المكان، وقفز المرافقين يحيطون بسيارة الرئيس الحمدي. فرأى العسكري صاحب خبان الموقف واستغرب، فظن أن الحمدي مطلوب أمنيا، فالتفت غاضبا إلى الحمدي وصاح بلهجته الخبانية الجميلة: يعلم الله إيش قد عملت يا جني. وفتح باب السيارة وخرج، ولكن رأى أن الجميع يصيحون: الرئيس الرئيس، فقال في نفسه: أين هو الرئيس؟ وكان آخر شيء يتصوره في نفسه أن يكون الرئيس هو ذلك السائق الذي أوصله، وجلس طوال الطريق يغضب عليه ويقول له كلام غير لائق. الحمدي قال للمرافقين: هاتوا لي ذلك الشخص، فأحضروه قائلين له: جاوب الرئيس الحمدي. والرجل قال: أين هو هذا الرئيس؟ قالوا لي كنت راكب معه في السيارة. هنا الرجل دارت به الدنيا ولم تعد قدماه تتحملانه من هول المفاجأة، فقال الحمدي: طلعوه جنبي. تخيلوا الموقف، طلع العسكري جنب الحمدي وتحرك الحمدي وخلفه المرافقين، وربع ساعة والحمدي لا يتكلم، والرجل غرقان في هدومه يتصبب عرقا ويتخيل ماذا سيكون العقاب، ولم يجرؤ على فتح فمه بأي كلمة. وبعد ربع ساعة التفت الرئيس الحمدي وقال له: ها ذا الحين أتقول لي في أي وحدة عسكرية أنت؟ يا فندم سامحني، أنا معي أسرة، والله ما أنا داري إن أنت الرئيس. أنا في موقع المنار بين الحيمة وبين المطار. حينها قال له الرئيس: خلاص أنا بوصلك إلى هناك. وصلوا إلى الموقع، فقفز مرافقي الحمدي وسبقوه إلى الموقع، فاستقبلهم القائد وكبار الضباط والجنود. وهنا الحمدي أمسك بيد العسكري الخباني برفق ومشى به معه نحو قيادة الموقع، وكان القادة والضباط محتارين: ما الذي أوصل هذا العسكري إلى عند الحمدي ولماذا يمسك بيده؟ والمسكين يتخيل أنه سيسلم الآن إلى محكمة عسكرية أو لعقاب شديد أو ربما تصفية وما عاد بيرجع لأهله. المهم وصلوا إلى قيادة الموقع، وأمام الجميع أمسك الحمدي بيد صاحب خبان وقال: هذا العسكري من أوفى الناس، ورجل عسكري وفي ومحنك وكاتم للأسرار العسكرية، وها أنا أبلغكم بترقيته رتبة كتكريم له. وأمر بصرف مكافأة 2000 ريال للعسكري. ال2000 ريال يومها كانت تشتري سيارة أو قطعة أرض أو حتى بيت.
انتهت القصة التي حصلت في الواقع، وظل الحمدي رحمه الله يحكيها لأكثر من سنة في كل مقيل، ويضحك من كل قلبه حينما يتذكر ذلك العسكري الطيب صاحب خبان. إلى اللقاء.